اهلا وسهلا الزينات ديالي، مساء الخير عليكم. كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي، نلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيدة. ميماتي وخواتاتي وكلكم يا ربي، اي وحده واي واحد كيشوف فيا، كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينين ديالكم وعلى les likes البنات وعلى ال partage. غنبقى ديما تنشكركم، وتحية كبيرة لخوتنا خواتاتنا اللي في المغرب من طنجه حتى الكويره، وتحية للجاليه المغربية اللي مقيمة بالخارج بديار المهجر، وجو خوتنا الجزائريين والتوانسه. المهم اتحاد المغرب العربي كامل كنوجه لكم تحية، لانه عندي متتبعين تبارك الله وصل عن من جميع الدول. المهم اول حاجة درتها البنات، مخدمه الماكينه، طلعت هنا جوج دورات نشرتهم، وباقي عندي شي حاجة ديال سبقت الالوان. وهاد البيضين البنات بغيت ندورهم في الماكينة بوحدهم، مع بغا ندير شوية جافيل دبغوا لي هاد الفيطات ديال الحمام. بغيت نوريكم البنات واحد الطريقة، ما عرفتش كديروها حتى نتوما ولا لا، غيكون بزاف الاخوات كيديروها. عندنا هنا جوج بلايص فهادو ديال الصابون، راه هادي كندير فيها الصابون الكثير، وهنا كنديروا واحد شوية، حيت الماكينة ملي كتبدا تصبن البنات كتاخد بحال كتعرق الحوايج وكترمي داك الماء الاول، وإلا درتو ال tiède غير في جهة وحده كتعرق غير بالماء بوحدو، ما كيخرجوش لنا الحوايج مزيان. الا درتو شوية ديال ال tiède في هاد البلاصة الصغيرة، هاد البلاصة الكبيرة كتعمروها للفريك كتبقى، وهذيك الصغيرة هادي ها هي البنات كتخليوها للفريك، وهادي كندير فيها واحد شوية تقريبا واحد 3 المعالق ولا 4 ديال ال tiède، حيت هي ملي كتاخذ الماء الاول كتعرقهم واحد العركه وكترمي داك الماء الاول. من الاحسن يكون معاه شوية ديال ال tiède، هكا كيخرجوا لنا الصابون الحوايج كيخرجوا لنا نقيين. ودابا تحت طلب المتتبعات قلنا بشرى اختي شاركي معنا الحكان ديال الماعن شي فيديو يكون واضح وورينا ال produit. انا غنوريكم هاد الغطيطيه ديال الكاميله البنات، شفتوا كي دايرة، خديتها من القديم ميسخه هكا على حساب ديك الكاميله اللي كان جاب ليا ولدي. انا غنوريكم كيفاش غادي نحكها، شوفوا كيفاش دايرة. هذه راه محروقة البنات في العافية وفيها ليدام، موسخه موسخه بزاف بزاف، وغادي نحكها غادي تحيد داك الوسخ كله ان شاء الله. هذا هو ال produit باش كنحك البنات، راه ماشي ديال المواعن، ديال لافابوات وديال الطواليت حاشاكم. سميتو déboucheur، ها هو شفتوه قراو سميتو، راه هادي غير الماركة فيه بزاف ديال الشكال، غير l'emballage والشركات كيتبدل. غادي تمشيو عند مول ال droguerie ولا صحاب اللي كيبيعوا هادشي ديال الماء القاطع وداكشي، كتلقاو واحد les rayons في اسواق السلام ولا في مرجان ولا اسيمه، كتلقاو خاص بهادشي ديال التنظيف. غادي تسولو تقولي عطينا débouchant، كيقول لي débouchant ولا déboucheur ديال لافابوات وديال الطواليتات حاشاكم. وهذا واحد اخر داير بحال اجاكس، هو تيكون حجره، غنوريكم غادي نحك به l'aluminium. اما هاد الابيض اللي وريتكم البنات دابا اللي بحال الملحة، ها هو الحك الاحمر، ها هو انا غنزيد لكم. شوفوا البنات داير بحال الملحة، كنشدوه كنحطوه فوق من داكشي اللي بغينا نحكوه، كنديروا عليه الماء طايب، ضروري من الماء طايب البنات، كديروه كتلبسوا الليغات، ضروري من الليغونات البنات. واللي عندها الحساسية دير حتى الكمامة لانه فيه واحد الريحة، انا ما كنديرش الكمامة كندير غير الليغات البنات. كتحطوه في الماء طايب، داكشي اللي بغيتي تغسلوه كديروه فوق منه، كديروه في الماء طايب بحال ما هكا في شي قويميله ولا شي حاجة، وكتخليوه تقريبا واحد 3 دقائق ولا 4، وكتجيو تهزوه تحكوه عادي. شوفوا البنات شحال ديال الليدام تطلق هنايا. هاد ال produit البنات كيحيد الليدام القاصح اللي كيكون لاصق في الكوامر وفي الكاسرونات وفي المقالي، كيدار فقط ال inox. الا درتوه l'aluminium كيزرقوا البنات، راه كيزرق l'aluminium ما كيدارش ليه. شوفوا البنات كيداب على راسو قبل ما نبدا نحك كيدوب. وهاد الكاميله، هاد الغطايه الكاميله البنات راها محروقة بعدا في الفران ولا شوف ما عرفتش موالها فين حارقينها وموسخه. انا غنحيد الوسخ كله ما غيبقاش، غادي يبقى هذاك الحراق ديال العافية. هانتوما غتشوفوا داك ال produit كيسهل علينا ديك العملية ديال الحكان ديال الليدام، كيذوب راسو. وما ننصحكمش بها البنات تمشيو ديروه l'aluminium بحال الكاسرونات ديال l'aluminium ولا الكوكوت ولا شي حاجة، كيزرقوا كيولي زرق على مخيباتو. هانتوما البنات شوفوا دغيا كيذوب ليدام وداكشي غير كيذوب. كي قلت لكم البنات غادي تلقاو في عند اسواق السلام ولا في اسيمه ولا في مرجان ولا عند droguerie. حتى ال droguerie كتمشيو عندو كتقولي عطينا débouchant، راه فيه بزاف الانواع، راه الحكة ديالو ولا البواطه ديالو كتكون مبدله على حسب الشركات كلها وكيفاش كتخرج l'emballage ديالها. المهم نتوما البنات راه بسهولة كيتحك. كندير واحد الحليفة ديال السلك تكون رطبه، ماشي داك السلك الغليظ، ولا حلفه عادية باش كتحكوا الماء عندك الحرشه وكتحكوه. شوفوا كي كيتقشر ما كيبقاش، ها كتستمروا بحال ما هكا. وديما تكون حداكم شي كاميله، كنحتفظوا بداك الماء الاولاني، ما كنرموش داك الماء اللي كنحكو فيه لانه غنديرو فيه مواعن اخرين. درت هاد الكويميله هكا ندوز فيها الكاسرونه وندوز شحال من حاجة. شوفوا البنات الكاميله الغطايه ديالها كتحكات رجعت كتشعل. هادشي اللي كتشوفوه قهوي. راه العافية الكاغوطيه déjà محروقه، العافية يعني الحديد راه تحرق، ما يمكنش يتحيد، ولكن عطا واحد المنظر زوين البنات، بحال شي ديكور في الغطايه ديال الكاميله. شوفوا هاد الكاسرونه حتى هي غنحكها البنات حالتها. هاد الكاسرونه راه جابها ليا ولدي، وهذوك الكويميلات راه ولدي اللي جابهم ليا. بزاف ديال البنات يقول لي ولدك فاش خدام ومنين جابهم. ولدي البنات يخدم عامل نظافه، يعني الناس كترمي داكشي في ال poubelle، يعني حاشاكم ماشي عيب، الحاجة الا كانت باقا صالحه ترمى، كيهزها تيجيبها ليا. انا تنقول لها لقيتي شي بياسه زوينة جيبها ليا. الصراحة نجيكم من الاخر، خدام في عامل نظافه، يعني على قد الحال. كنقول اللهم يخدم هكاك ولا يبقى جالس مع الماء. هما ولادي يعني خاصهم يخدموا، ماشي ضروري. وقرا مسكين وما سهلش عليه الله، درت ليه واحد الدبلوم في نجاره الالومنيوم والخشب ما خدمش به، ودخلته لهذا المجمع السكني، راه تيديباني على نجيب ليه الله شي رزيق شي خديمه يخدمها في ال domaine ديالو. هانتوما البنات كتحكوا غير حكه خفيفة وكيتقشر داك الوسخ كامل كيتقشر. انا غنعاود نزيدها شوية ديال الحكان من الداخل، داك الحراق وداكشي كلشي غيتحيد، وديك الزروقيه وداكشي كيرجع l'inox جديد البنات، كيرجع l'inox بحال يلاه شاريه، وحسن كاع من يلاه شاريه كيرجع. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وهانتوما غتشوفوا الفيديو شارح راسو براسو البنات. ودابا البنات غندوز نحك الكوكوط، غنوريكم ال produit باش غنحك الكوكوط، ما غندير لا زيكس لا والو. هذا كي قلت لكم راه داير بحال اجاكس، داك الاجاكس الغبرة اللي كيحكوا به حاجاكم لافابوات وداك الشيء، الحماه ديال الحمامات. دابا نوريه لكم، دابا نوريكم فاش غنحك لافابو غنوريه لكم. هذا راه بحالو، غير هذا شوية مجهد عليه، كينقي مزيان، هذا كينقي مزيان الالومنيوم. كي قلت لكم البنات انا عطيتكم باش تحكوا inox، انا غنوريكم باش تحكوا الالومنيوم بحال الكوكوت، مقيلات، كاسرونات. ما تحتاجي كاع ديري الزيكس، صافي كديري غير في الحلفه عادية وكدوزي على الكوكوت، كي بحال سبحان الله بحال شي توب الا كان موسخ وكترقديه في جافيل، كيرجع الالومنيوم الاصل ديالو كما يلاه تشريه جديد. كي سبحان الله ما عرفتش هاد ال produit تا اكتشفتو البنات، انا راه محال كاين شي واحد اللي كيدير هاد الطريقة. ال produit ديال الحمام داك اجاكس غبرة ولا هذا، لا ما لقيتوش هذا تاخذوا اجاكس غبرة، راهم كيتباعوا كي قلت لكم في المحلات التجارية الكبرى. هاد مواد التنظيف راه كتلقاو واحد البلاصة خاصة بهم. سمحوا لي على الضجيج البنات، كندير في المونتاج وحدايا الصداع الزنقة. شوفوا البنات كوكوت كي خرجات، شوفوا الموينات كيخرجوا هنا، مازال ما مسحتهمش راه باقيين بماهم. غندوزو نحكوا لافابو البنات. شوفوا لافابو كي داير زرق، ياك كتبان لكم كلهم طبع وكحل. غنوريكم اشنو غندير ليه، غادي يرجع تيشعل حتى هوايا. شوفوا كي داير، كيبان لكم كله واخا كنغسلوا فيه المواعن ضروري ما كيزرق ال inox. هذا اجاكس هو اللي قلت لكم البنات، هذا هو اجاكس الغبرة ديال الحمامات، كيمسحوا به لافابوات وكيمسحوا به البوانيات وكتمسحوا به كلشي ديال الدوش. هذاك زوين هذاك وهذا بحال بحال، غير هذا شوية مجهد عليه كما قلت لكم البنات. انا غنوريكم الفرق ما بين هذا وهذا. انا غنحك لكم لافابو بهذا الاولاني وغتشوفوه. هانتوما كنديروها كنشوفوا كنديروا واحد الحليفة كتكون فيهم هاد الغبرة البنات، راه فيها الرغوه ديالها، كتحكوه هي غبرة وفيها الرغوه، ما كتحتاجوش ديروا التيد ولا شي حاجة، كينقي. شوفوا هذا اجاكس انا ملي غنحك به، وفاش غادي نحك به وغادي نشل لافابو، غنحك لكم واحد الطريف في لافابو تشوفوه بالمنتوج الاخر. ها نتوما البنات كدوزوه على لافابو كتشلوه، ما كتحتاجوش ديروا التيد، هو فيه الرغوه راسو. انا غنشلو وغادي ندوز عليه شي زويف نمسحو بزيف، باش نوريكم الفرق ما بين هذا المنتوج والمنتوج الاخر، ال produit وهذا ال produit. كي قلت لكم راه هادشي موجود، راه كيتباع في هذا المحلات التجارية البنات. بزاف ديال البنات قالوا لي ما لقيناش داك débouchant، راه كاينه البنات، راه عند ال droguerie. يقول لي عطينا débouchant ديال لافابو ماشي ديال المواعن. راه لا قلتوا لي ديال المواعن ما غيعرفوش، حيت هاد ال produit راه ديال التنظيف البنات، ماشي ديال خاصين بال ما عرفت مجاري المياه ولا شنو هو. المهم خاصين بداك الشيء ديال لافابوات، كيسرحوا حاشاكم داك التراكمات اللي كتكون في لافابو. شوفوا البنات هاد المنتوج الاخر، ال produit الاخر، فاش غنحك واحد القنيت هنا وغادي تردوا البال. هذا شوية مجهد، قلت لكم على الاخر، الا لقيتو هذا خذوه. شوفوا البنات فاش غادي نحكو غادي نمسحو، غادي تشوفوا الفرق ما بين هذا وهذا. شوفوا الفرق ما بين هذاك وهذا البنات، ها هو بان دابا تيبان هنا، كيبان باقي شوية الزرويه، ولكن هذاك تينقيه مزيان، هو اللي درت الكوكوت. شوفوا الفرق ما بيناتهم، ها هو الفرق باين واضح. كتحكوا لافابو كتمسحوه وكيبقى نقي تيشعل العشاقه، تشوفي في وجهك لافابو البنات. انا كيعجبني لافابو يكون نقي، ما تنحملش لافابو يتوسخ. وهذاك ال produit اللي قلت لكم اللي كيسرحوا به لافابوات، هذاك الحك الاحمر اللي وريتكم débouchant، كديريه في الليل البنات كتبغيو تنعسوا ما تبقاوش تستعملوا لافابو ولا حاشاكم الطواليت، كتكبوه فيها وكتكبوا عليه الماء طايب، كتكبوا عليه الماء طايب وكتخليوه كتسمعوا لافابو كيبقبق البنات، داك كيتسرح، واخا يكون حاشاكم الشعور، واخا يكون فيه الخمله، واخا يكون فيه شاد لك داكشي ديال المواعين، كلشي تيمشي، حتى حاجة ما كتبقى، واخا يكونوا فيه ال cure-dent داخلي فرتو. صافي البنات راني حكيت لافابو، غادي نشلو وغادي ندوز نوريكم المعينات ديالنا من بعد ما مسحتهم، نوريكم النتيجة النهائية علاش حصلنا. هانتوما البنات من بعد ما مسحتهم بزويف، راه عشاقه وحق الله الا عشاقه، تشوفي في مويعناتك هكا كتلقاي الكوزينة كتشعل والمواعن تيشعلوا، كيعجبني الحال ملي كنقي المواعن. وهذا ال produit والله البنات ما كاينش شي حاجة اللي غتحك لكم هذا ال inox من غير هذا ال produit تخليه تيشعل هكا. هانتوما البنات كلشي نقي، كلشي كلشي. كنتمنى الفيديو يكون واضح البنات، تكون استفدتوا معايا شوية. وكي قلت لكم راه غتلقاو هاد البرودويات راه كاينين، غير هذاك débouchant باش حكيت هاد الكاسرونات، هاد المواعن هادو كيتباع ال droguerie البنات. هاد المواعن البنات راه جابهم ليا ولدي هاد الكوامل، كي قلت لكم راه خاصهم مع الغطايات. هذيك دورت لي هادي البنات لقيت ليها الغطا ديالها ها هوايا، وهادي مازال ما لقيتش الغطا ديالها. قالت لي واحد الاخت، قالت لي سيري شوف فين ايكيا ولا ما عارفه ايكيا، قالت لي غادي تلقايهم. دابا نشوفها البنات. شكرا لكم بزاف. ولا غنشوف هذوك اللي يجيبوا المواعن من على برا حتى هما غادي نقلب عندهم نقدر نلقى. شوفوا الكوكوط البنات كترجع بحال يلاه شريتيها، نقا نقا نقا، حتى من الغطيطيه اللي كانت ميسخه وملقه وكانت محروقة. شوف هذاك الحراق وكيبان بحال شي ديكور فيها. قالت يا بنتي ماما يا كتبان، قالت لي بحال شي قوس قزح، دوك الالوان مع العافية محروقة به. والله الا عطاتها ديكور زوين الصراحة، اللي شافها غيقول مشريه فيها هكاك، هما دايرين ليها هكاك. هذا ما كان البنات، ما تنساوناش من الدعم والاشتراك في القناة. الا عجباتكم القناة مرحبا بكم، اشتركوا عندي الله يجازيكم بالخير، حيت كاينين شي ناس كيتفرجوا ما كيتكونوش مابونين. الله يعمر ربي يسهل عليكم حتى نتوما تابوناو عند ختكم، وخليوا لي شي تعليق زوين كتشجعوني بالتعاليق ديالكم، و like. ال like راه مهم البنات في اليوتيوب، وحق الله ملي كيلقى اليوتيوب اللايكات بزاف كيطلع عليك الفيديو. وبسلام عليكم البنات، وكنشكركم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.